السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة. شلونك اخوي؟ هلا بيك. اخوي دخلت دكتور. الاسم؟ احمد وحيد. احمد وحيد. رقم ايش قد؟ 32. ها 32. ايش قد تاخذ كشفيه؟ 25. بويه 32 باليوم، كل واحد 25,000. بالله يابا. ها معود. لا اسف جدا، لا مو يمك، اسف جدا. شنو؟ الدكتور يطبق باليوم 800,000. يابا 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 يابا، هاي باليوم. بالشهر ايش قد يطبق؟ 800 في 30. لا اكيد اكو. اقول عيني انتم يوميا تداومون لو اكو استراحة؟ لا السبت ما عندنا دوام. ها يعني يوم بالاسبوع ماكو؟ نعم. 800,000 في 30، لا في 26، قال اكو عندهم يوم. يا الله يابا. شنو؟ 21 مليون بالشهر. يا الله واي حلو واي بالشهر. ها صدق الدكتور يداوم مستشفى حكومي؟ طبعا. قول فد 3 ملايين، قول فد 3 ملايين يطلع. لا 24 مليون هواي بالشهر. شنو يعني نفر يطبب بالشهر الواحد 24 مليون؟ هواي. بل خلينا نحسب بالسنة. 24 في 12 يطلع. يا الله يا حبيبي سلامات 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 حبيبي سلامات. بيك شيء؟ 288 مليون بالسنة. استريح حبيبي. انا اسف انفعلت حبيبي. مو كل ما كل شوية يزداد الرقم، كل شوية يزداد الرقم. زين والله خلينا نشوف ايش قد يطلع بحياته الجاية. اقول لك الدكتور يعني ايش قد عمره؟ العمر 45. 45. قول يشتغل شنو؟ هو بصحته بعده بصحته. جاي اقول لك عمره 45 سنة. يعني بيه ال 65 لو ما بي اكيد بي في 20. لا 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 لا. شو يوجعك؟ لا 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 لا. دخلنا على المليارات. 6 مليار الا ربع، وفوقاهن يمكن 10 مليون. كلش هواي. نقول يصير عنده ظروف. اقول لك الدكتور يسافر؟ اكيد يروح يسافر. بالسنة اقل شيء يسافر 7 مرات 6. okay نشيل منهن 100 مليون. سفريات على حسابه لو على حسابه؟ لا على حساب الدولة. قدرت تشيل لي 100 مليون؟ لا افاد يروح. يابا بعد شلون الله رازقه يعني حتى الافادات اسف جدا اسف جدا. شنو؟ لا اسف جدا اسف جدا. زين عيني ها الدكتور عنده اولاد؟ 3 اولاد عنده. انت ترى دوختني ايش قد تسال؟ ها 3 اولاد. زين اكيد حسن. نعم دكتور. باكر. نعم. انا ما راح اجي للعياده. نعم. لانه عندي عمليات هواية ممكن اتاخر. okay. يعني ما اريد اي حجوزات. okay دكتور. تفضل. انا اسف جدا. يا مرحبا. يلا حسن شوف شغلك. عمليات؟ يا باكر عمليات؟ نعم. كم عملية عنده؟ هواي شوية؟ تقريبا باليوم يسوي له عمليتين 3. والوحدة بيش؟ الميزة بعيدة حبيبي. قول العملية صار هواي، عبرنا على 7 مليار ما ادري ايش قد. ها صدق دكتور متزوج، ما اقصد على زوجته الاولى. نعم. اي ها صدق زوجته الاولى دكتورة لو شنو؟ طبعا. يابا وعندها عيادة. يابا والدوام حكومي. زين وين دليني عيادتها لو اودي مرتي؟ شنو دليك عيادتها شنو؟ زين اودي مرتي عليها، اودي مرتي. شنو ذولا؟ شو قد تطلع هذا؟ زين ها اقول لك الدكتور عنده علاقات فيها غير زوجته؟ ترى ما اسمح لك تسال هذا السؤال. عيب. زين متزوج وحده ثانية بالحلال يعني. ترى ما لك علاقته. قدرت اطيح نص مليار بس على هاي السالفة. انه حتى اخلاقه زينة يعني، لا يذب فلوسه هنا، لا يذب فلوسه هنا، بس يجمع فلوس. اقول لك صح سيارته شنو دكتور؟ علن ترى. لا يطرد بها عيون، رايح البيت لو ما رايح. هسه تلقى فد 5 رانج على 16 لكزز على 18. هذا ابو معرض مو دكتور. صحيح احنا ما حسبنا. الميز معود، الميز نريده. اكيد اكو تحاليل. طبعا. التحليل بايش يطلع برايك؟ حسب نوعية التحليل، اكو تحليل 50 60 125 200 يعني هالحدود. قول ناخذ هذا بالنص ابو ال 125. زين. الدكتور ايش قد اله من هذا ال 125؟ تقريبا 25. ما لك علاقة تشقد 25. الحقوني شكو حسن بيت احترام جاري احترام. زين اقول لك جوا يا جوا. تعال بيتك بيش يطلع حسب مليار بمليار بيش يطلع. تعال معود تعال، الطلعة بسنة، المن تصيح ودوختنا؟ مع UTV تابع اللي تريده، شوكت ما تريد ووين ما تريد. كل ما عليك هو الدخول على www.utviraq.net وتسجل بالموقع الإلكتروني وتستمتع بكل برامجنا شوكت ما تريد ووين ما تريد.